السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته تلاميذ السنة الثانية بكالوريا، كنرحب بكم في هذه القناة. اليوم إن شاء الله غادي نطرقوا واحد البارتي مهمة بزاف. إذا غادي اليوم إن شاء الله غادي نتكلموا على التكامل لي زانتيغرال اللي البعض ديال الناس كيلقى فيه صعوبة. هذا الدرس هذا مبني على واحد الدرس كتسمى الدوال الأصلية. دونك غادي نشوفوا إن شاء الله في هذا الفيديو إن شاء الله إن بارتي ديال هذا الكور، والبارتي الثانية غتكون إن شاء الله في فيديو آخر. دونك إذا نبدأ على بركة الله. إذا ننطلق على بركة الله في هذا الدرس هذا، ولكن قبل ما نبدأ ضروري خاصني ندير واحد التذكير ديال واحد الدرس ديال الدوال الأصلية، يعني لا بريميتيف دون فونكسيون. دونك في هاد البارتي هذه يعني لا بريميتيف دي فونكسيون، لأن واحد الجزء مهم بزاف في لي زانتيغرال. إلا ما كنتيش عارف لا بريميتيف صعيب باش تقدر تحدد واحد باش تحسب واحد الانتجرال ديال واحد الفونكسيون. يلا شنو هي داله اصليه؟ كنقولوا ان غروند اف بريميتيف ديال بتيت اف سور اي سي سي، يعني اذا تحقق لي واحد دي كونديسيون تكون عندي غروند اف ديريفابل سور داك الانترفال اي، وتكون عندي غروند اف يعني بريم ديال غروند اف كتساوي بتيت اف. اذا نقول ان الداله اف داله ان غروند اف داله اصليه لبتيت اف الا كانت غروند اف قبل الاشتقاق، والديريفي ديال كونت اف كيتساوي لي بتيت اف. تو سامبلومون سي فاسيل. دونك باش نفهمو هادشي اكثر ندير واحد لابليكاسيون قال لك مونطري كو اف دو اكس تي ايغال الين دو اكس الين دو اكس موان اكس est une primitive de petite f de x اللي est égal à الين دو اكس sur 0 بلس لانفيني. قال لك اودي بين لي ان هاد اف كبيره اللي كتساوي اكس الين ديال اكس موان اكس داله اصليه ديال بتيت يعني اف صغيره اللي كتساوي الين دو اكس. اذا شنو هو الشرط الاول؟ قلنا ان اول حاجه جراند اف انها ديريفابل سوغ زور بلس لانفيني. بوركوا؟ لانها برودوي عباره عن ضرب لاكس مضروب في الان ديال اكس واش ومجموع. دونك هذه يعني ديريفابل سوغ زور بلس لانفيني كون برودوي اي ديفيرون دي فونكسيون ديريفابل. دونك ندوزو الشرط الثاني نحسبوا اش اف بريم. اذا هنا عندي خاصيه ديال الجداء مع الجمع. اذا نديرو اكس بريم الين دو اكس بلس اكس الين دو اكس بريم موان اكس بريم اللي كتساوي لي شحال ديريفي ديال اكس بريم هو 1. 1 فوا الين دو اكس هي الين دو اكس. شحال لا ديريفي ديال الين دو اكس هي 1 سور اكس. غادي نسامبليفي اكس مع اكس غتبقى تساوي لي شحال؟ دونك قلنا ديريفي ان اكس فوا 1 سور اكس غنسامبليفيو باغ اكس وتبقى عندي في الاخر اش واحد. دونك غتولي عندي الان دو اكس بلس 1 موان زان ديريفي ديال اكس بريم هي موان زان. دونك غتسامبليفي لي 1 مع موان زان غتبقى لي اش 0 بلس الان دو اكس هي الان دو اكس. وشنو هي الان دو اكس ديالنا في هذه الحاله؟ هي اف صغيره دو اكس. دونك كونت اف بريميتيف دو بتيت اف كنقول في هذه الحاله ان اف كبيره داله اصليه لاف صغيره. اذا جو ندوزو مانتنون ديال لي بريميتيف دي فونكسيون اوزيال. هادشي مهم بزاف. هاد الجدول هذا il faut prendre par cœur. خاص تكون عارف هاد القضيه. لي بريميتيف ديال لي فونكسيون اوزيال بحال اكس مثلا البريميتيف ديالها هي واحد 1 سور 2 اكس او كاري. باغ اكزومبل ناخذ مثلا الكوسينيس دو اكس البريميتيف هو السينيس دو اكس. البريميتيف ديال 1 سور اكس هو الين دو اكس. الاكسبونونسيال البريميتيف ديال هو الاكسبونونسيال. وخاصك تعرف ثاني ايضا لي بروبريتي ديال لي بريميتيف. باغ اكزومبل اي بريم سور راسين دو اي البريميتيف ديالها 2 راسين دو اي اكسيتيرا. اي بريم سور اي البريميتيف ديال الين دو ايك لا فالور ابسولو دو الين دو اكس اكسيتيرا. فوالا قلنا هاد لي بروبريتي خاصهم يكونوا عندك. هادو الفو لي ميتريزي بيان باش تعرف تحسب التكامل. والان سنمر الى يعني الموضوع ديالنا هو التكامل. اذا كيفاش نقدر نحسب واحد التكامل ديال واحد الفونكسيون؟ اول حاجه ديك الفونكسيون خاصها تكون عندها واحد يعني خاصها تكون عندها واحد الشرط باش يكون عندها تكامل. خاص يكون عندها شرط. شنو هو هذا الشرط؟ باش تكون واحد لا فونكسيون يعني عندها انتجرال خاص اول حاجه ديك الفونكسيون تكون كونتيني. تكون اول حاجه كيفاش درنا كونتيني يعني خاص تكون متصله. اذا كانت متصله اذا عندها بريميتيف تو سامبلومون. اذا كانت داله يعني متصله راه عندها داله اصليه. دونك غناخذ واحد فونكسيون اف بتيت اف انها كونتيني وعندها واحد البريميتيف ديالها هي كروند اف. مزيان. غناخذ واحد دو نومبر دو لانترفال ا
de l'intervalle I, غناخدو دو نومبر A et B. إذا l'intégral de f de A à B c'est le nombre réel noté. Voilà. إذا تكامل ديال الدالة f من A إلى B هو العدد الحقيقي، كنرمزو لواحد الزغبة كبيرة لاحظتوها مزيان، A à B ديال f دو x دي دو x. دونك هذيك x كتقدر تبدل، نقدر ندير تي دي دو تي كا دي دو كا، سا ديبون يعني على حساب اش عطاك. اذا اش كتساوي، كندير اول حاجه ضروري خاصنا قلنا اش نحدد لا بريميتيف ديال ديك الفونكسيون، لان باش نحسب التكامل ديال واحد الداله ضروري خاصني نحسب لها نحدد لها البريميتيف ديالها. اذا البريميتيف ديالها قلنا هو غروند اف دو اكس، ان فوا كنلقى الداله الاصليه كنديرها بين معقوفتين، وكنحط داك الاعداد ديالي اللي عندي، الاعداد الحقيقيه اللي عندي من ا لو بي. فوالا كنطبق، كنبدا اول حاجه بالفوقيني اللي هو بي، كنعوضو في اكس كتولي عندي اف دو بي، وكنقص منه ثاني وكنعوض ثاني اكس باش ب ا، كنقص منه اف دو ا. هذه هي لا بروبريتي اللي خاصك تكون ضابطها مزيان، لان بزاف غنبقاو نستعملوها بزاف في التمارين. نفهموا هاد لا بروبريتي هذه ضروري من خاصني دي زابليكاسيون باش نابليكي مزيان، باش نعرف كيفاش نقدر نستعمل هاد الخاصيه. دونك غنشوفوا دي زابليكاسيون، غنشوفوا بروميير اكزرسيس. عطاونا السؤال الاول قال لك ديتيرميني اون بريميتيف دو اف دو اكس ايتيغال 2 اكس بلس 1 سير اكس او كاري. اذا قال لك حدد لي الداله الاصليه لهاد الداله هذه. السؤال الثاني قال كالكيلي لانتيغرال سويفونت، لانتيغرال دو 1 ا 2 ديال اف دو اكس دي دو اكس. من بعد قال يحسب لي هاد التكامل. اذا نجاوبوا على السؤال الاول. لو بريميتيف دو اف دو اكس هو غروند اف دو اكس ايتيغال اكس او كاري موان 1 سور اكس. ملي جبناها غترجع للطابلو ديالك، غترجع للطابلو اللي درنا الفوق، وغتبان لك ان البريميتيف ديال اكس او كاري ديال 2 اكس هي اكس او كاري اي 1 سور اكس او كاري هي موان 1 سور اكس. وهذه راه فاصيل، من بعد ان شاء الله نديروا واحد الدرس خاص بلي بريميتيف. دونك حددنا الداله الاصليه، وكيفاش غتفيدنا الداله الاصليه؟ قلنا باش نحسب واحد التكامل ضروري كنحتاج داله اصليه. دونك كنابليكيو هذه، قالك حسب لي التكامل من 1 ل 2 اف دو اكس كتساوي ليا الانتيغرال دو 1 ل 2 ديال 2 اكس بلس 1 سير اكس او كاري. فوالا. دونك خاصني اش دابا ندير؟ نحدد الداله الاصليه ديال من ديال 2 اكس بلس 1 سير اكس او كاري، وحنا ديجا حددنا الداله الاصليه. سي بيان. دونك ملي كنلقى الداله الاصليه كندير مباشره معقوفات، كنحيد ديك الزغبه ديالي وكندير مباشره معقوفات. غتولي عندي اكس او كاري موان 1 سور اكس من 1 ل 2. دائما داك حافظ بالترتيب اللي عندي 1 2 1 2. فوالا. شنو بعد قلنا اش كنديرو؟ كنعوضو شكون الفوقاني هو 2، اذا غنعوض في الاول هو 2، اذا في بلاصه فمات لي اكس غنعوضها ب 2، اذا تولي عندي 2 اس 2 ناقص 1 على 2. مزيان. كندير ديك الناقص الى عقلتو شويه ديال الخاصيه ناقص اف دو ا، واش عندي في هذه الحاله هي 1. نعوض 1 اس 2 ناقص 1 على 1. اذا 2 اس 2 هي 4 ناقص 1 على 2، 1 اس 2 هي 1 ناقص 1 اللي هي 0. خلي عندي في الاخر عن واحد المقامات غنضرب 4 في 2 غتولي عندي 8 ناقص 1 على 2 هي 7 على 2 فاسيلمون. كنظن هذه بيان كلير. سي بيان. دونك جو باس. باش نزيدو نفهمو اكثر هاد الدرس هذا غندوزو اون اوتر ابليكاسيون. دونك اكزرسيس نيميرو 2. montrer que h de x primitive de petite h de x. Voilà. من بعد قال calculer l'intégrale de 0 à 1 ل x l'exponence de x دي دو x. دونك هنايا باش نبين يعني السؤال الاول، باش نبين ان غروند h de x راه بريميتيف دو بتيت دو x، خاصني نرجع للخاصيه الاولى اللي درنا في الغابيل ديال لا بريميتيف. وهنايا عندي كنلاحظ عندي هنا كجداء ما بين x موان 1 والاكسبونونس ديال x. دونك غنابليكي هاد لا فورميل ديال لا ديريفي. دونك ديريفي ديال اي فوا في بريم هي اي بريم فوا في بلس اي فوا في بريم. ابليكيوها. دونك اش كنغوماركيو x موان 1 بريم ليكسبونونس ديال x بلس x موان 1 ليكسبونونس دو x بريم. شنو هو لا ديريفي ديال x موان 1 هو 1. علاش؟ لان لا ديريفي ديال x هو 1 ولا ديريفي ديال 1 سي 0، غتبقى هي ليكسبونونس ديال x، والديريفي ديال ليكسبونونسيال دو x هو ليكسبونونسيال دو x. من بعد غنديفلوبي l'exponentielle ديال x plus x l'exponentielle ديال x moins l'exponentielle ديال x. كيبان لي كاين هناك اون سامبليفيكاسيون. انا نحاول نختزل بالاكسبونونسيال مع الاكسبونونسيال تبقى هي x l'exponentielle دو x. دونك في هذه الحاله كنقول انني بينت ان غروند h بريميتيف ديال بتيت h. صافي كلير.
ندوزو دوزيام كيستيون. هنا شنو كنلاحظوا ان غروند اكس بريميتيف ديال بتيت اش، دونك غنابليكيو هادشي اللي تحصلنا عليه. دونك لانتيغرال دو 0 1 اكس ليكسبونسيون ديال اكس دو اكس تساوي، قلنا ان فوا كنلقى الداله الاصليه غندير مباشره المعقوفات، ولقينا الداله الاصليه ديال اكس ليكسبونسيون ديال اكس هي اكس موان 1 ليكسبونسيون ديال اكس من 0 ل 1. فوالا غنعوض دابا بواحد، غندير عطيني واحد ناقص واحد هي الزيرو في ليكسبونسيال ديال واحد هي زيرو. المهم هذيك ديال الخاصيه نعوض بالزيرو تبقى لي موان 1 في ليكسبونسيال أس زيرو، ليكسبونسيال أس زيرو، ليكسبونسيال ديال زيرو هو واحد في موان 1 هي موان 1، دونك موان تعطيك بلس، وفي الاخر كنحصل على واحد. اذا الانتيغرال دو 0 1 ديال اكس ليكسبونس ديال اكس كيساوي ليا واحد. دائما كيخرج لك عدد. ندوزو اخر بارتي لي بروبريتي ديال لي زانتيغرال دي زانتيغرال. اذا هاد لي زانتيغرال راه عندهم دي بروبريتي اللي كيعاونوا بزاف في الحساب. دونك من بين هاد البروبريتي غادي نلقاو الخطانيه اولا كتسمى لا لينياريتي، سي تري امبورطون. دونك شوفوا اول حاجه، شوف لاحظوا معايا مزيان، نبدا من اليمين وندوز لليسار، فوق لتحت لتحت. فوالا اش كتلاحظوا معايا؟ كاين عندي اول حاجه الانتيغرال من الا لا ديال اف دو اكس دي دو اكس. كتلاحظوا انطلقت من اوصل في ا، اش غيساوي الانتيغرال في هذه الحاله؟ زيرو انتيغالا زيرو. ندوز اللي حداها اللي ا كوش ديالها. اذا الانتيغرال دو بي ا ديال اف دو اكس دي دو اكس راه كتساوي ليا موان لانتيغرال دو ا بي. اش كتروماركيو؟ كنروماركي ان دوك لوغرين الفوقينيين ديال الانتيغرال تقلبوا، كانت عندي بي لتحت ولات الفوق، وكانت عندي الا الفوق ولات لتحت. اين فوا كنقلب دوك الكرينات كندير واحد لو موان. فوالا دونك ندوز لادروات. دونك الانتيغرال دو ا بي ديال كا اف دو اكس دي دو اكس، كنلاحظ ان كا ابارتونون ار ايتا ريال. في هذا الحال نقدر نخرجوا على الانتيغرال، غتولي عندي كا الانتيغرال دو ا بي اف دو اكس دي دو اكس. اذا بحال كنقول يمكن لي نعمل به ماشي مشكل. اذا نشوفوا الديرني بارتي الديرني بروبريتي ديال الخط ديال لا لينياريتي. دونك الانتيغرال دو ا بي اف دو اكس بلس جي دو اكس، بحال كنحاول نفرق الانتيغرال، يعني عندي الحق نقسم الانتيغرال، تولي عندي الانتيغرال ديال اف دو اكس بلس الانتيغرال ديال جي دو اكس. فاسيلمون كتبان ليا سي تري كلير. سي بيان، هادو سون دي بروبريتي كيعاوني بزاف في الحساب ديال لي زانتيغرال. ندوزو مباشرة لا غولاسيون دو شارل. سي تري تري امبورطون سيت غولاسيون دون لي كالكيل، وغادي نحتاجوها بزاف في حساب المساحات اكسيتيرا. شنو هي لا غولاسيون دو شارل؟ كتقول لي ودي الانتيغرال من الال بي ديال اف تو اكس راه كيمكن نحسبو من الأ لواحد نقطة سي بلس من نقطة سي للبي. كتلاحظ معايا هنا السي كانت الفوق في الانتيغرال الأول، وفي الانتيغرال الثاني هي التحتانية. ضروري كندير وحدة الفوق والاخرى لتحت. فوالا هادي هي علاقة ديال شارل، بحال اللي درنا في المتجهات. المتجهة ا بي إلا دخلت على واحد النقطة سي غتولي عندي ا سي زائد سي بي، فاسيلمون بنفس الطريقة. فوالا ندوزو اخر بروبريتي لي زانتيغرال اي اونكادرمون، التكامل والترتيب. الا كانت عندك الداله اف بوزيتيف ودخلت على الانتيغرال ما كيوقع حتى حاجه، كيبقى ديما بوزيتيف، بمعنى ان التكامل داله موجبه او داله كرواسونت، داله كرواسونت، داله يعني تزايديه. اذا كانت عندي اف كبر من زيرو دخلت الانتيغرال دو اف راه كبر من زيرو. الا كانت عندي واحد داله اف صغر من الداله جي ودخلت الانتيغرال كتبقى عندي الانتيغرال دو اف صغر من الانتيغرال دو جي. فاسيلمون يعني هادو دي بروبريتي خاصك تكون يعني تشدو مزيان، وان شاء الله هادشي نفهمو مزيان. دارو خاصنا دي زابليكاسيون زابليكاسيون، ولكن ان شاء الله هاد لي زابليكاسيون ان شاء الله نشوفهم في الفيديو القادم ان شاء الله. اذا كنتمنى لكم التوفيق والتيسير، وكنتمنى تكونوا فهمتوا هادشي مزيان، وحاولوا تمرنوا شويه على هاد الكور. ان شاء الله في الفيديو الجاي نحاول ندير لكم دي زابليكاسيون باش تفهموا مزيان هاد لي بروبريتي. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي.